بسم الله والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم الناس الكل. حبيت نعمل فيديو قبل ال finale نتاع الأهلي والترجي في رادس. يا خياني ما فهمتش، تدخل على القنوات المصرية تقول الأهلي باش يربح 7، مخك حبسهولك. بابا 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 يا خويا ما قويهم ما قويهم يا ودي، هما ناقصين اذاعات وتلافز. باهي ما عليناش، تدخل على القنوات تاع تونس فهمتني، تقول Espérance كي تجيب واحد بشيء وتعمل nul راي مسكينه سلكتها. مناش من برشا سقاط توانسة للاسف، شيء يوجع القلب. جوارات ما عندهمش حتى تاريخ في الكورة فهمت، ما هزوا حتى بطوله ويحكوا ويحكموا بابا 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 وهم كذاب وياكلوا في العصا لا لشيء فهمتني. خالف تعرف، والقائمه طويلة وانتم تعرفوهم، مش باش نقعد نسميهم لكم خاطر ما يستاهلش واحد باش يسميهم. شيء يوجع القلب. انا كتونسي من محبين الملعب التونسي، هاي من الاخر نشجع الترجي ونحب الترجي تز، خاطر الترجي هذيك رافعه drapeau البلاد. هذه الاولى. الثانية النباره كما برشا سقاط نشوف فيهم سقاط بالحق حشر ما يستاهلش من جماهير فهمتي l'Étoile والافريقي كل شيء. يا خويا وصلوا لعبوا finale وبعد تقبحوا في العباد، وصلوا لعبوا finale وخسروه ما يسالش وتقبحوا في العباد فهمتني. كي لحمة الكرومة متاكلة ومذمومة يا رسول الله. هاني كرستاتيس c'est vrai فرحت وقت اللي ربحت الملعب التونسي l'Espérance، وفي نفس الوقت غادتني l'Espérance. تعرف علاش غادتني؟ خاطر هذيك ماشي باش تمثل تونس، وقت النتيجة هذيك باش يقعدوا يحكوا عليها أمتي لا إله إلا الله، واي خسرت واي خسرت واي تعادلت واي درا شنو واي مع عم فرقنا. معناها باش نوريك السخافة والعقلية الزبالة. شوف المصريين، شوف جماعة اليوتيوبر نتاع الزمالك، شوف الناس كلها تدز مع الأهلي رغم يكرهوها في الدم. خرجت من خارج مصر كلهم أهلاويين، نعلة الله اللي ما يحشمش. والله العظيم أقسم لك بالله الكل تونسي يشجع في فريق الأهلي فهمتني، نقول له راك ما تجيش راجل وعمرك ما تكون راجل وعمرك ما تكون تونسي فهمتني، خاطر انت منافق من فصيلة المنافقين تحب ولا تكره. هذيك التراجي انا تونسي تمثلني. راني نستنى في الماتش نروح من الخدمة كما العادة، ما نجمش نعمل فيديوهات كان في la gare، خاطر الوقت الوحيد اللي نجم نلقى فيه روحتي le temps واحد خلص للدار وعملهم الكل ما دوش ما ريقلي لخ لخ. ما تحشموش على رواحكم. مروان تاج فهمت اسمه مفسخ، بلاش عملت انت يا مروان تاج في تاريخ الكورة؟ التواتي شو عملت انت في تاريخ في الكورة؟ شنو برنامجك؟ شنو الحاجة اللي عملتها؟ شنو الكؤوس اللي هزيتها مع افريقيا في افريقيا فهمتني؟ شنو الدنيا؟ ولا حتى سليتي وقت لعب في الستاد ومركز كتر الافريقي. شنو هو bagage ك؟ اش عملت في ال Coupe d'Afrique؟ عم بالله اللي عنده حكاية مع ال Coupe d'Afrique وهز وعمل تصويره بالله خرجها لنا. كبشة بودور تعيطوا لهم في خاص فهمتي، عيطوا لهم حق ساندويتش وكسكروت ويتعدى في التلفزيون ويوري في مد في وجهه باش ما يقول حد شيء فهمتي. واش باش يتعرف والناس تحكي عليه ويعمل الترند كما يقولوا في مصر، يلزمو خالف تعرف. شنو الاوباش السقاط هذيا ما تحشموش، راهي منورتنا التراجي. وانا فخور ود الملعب التونسي ونموت على الصاد اللي ما بعثوه، ولكن وقت تحط الركايب فما شكون يمثلني انا كتونسي، كسوا من تونس والافريقي الملعب التونسي صفاقس l'Étoile كلهم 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 كلكم بعابس كبه قدام التراجي في ال finale، كلكم على بعضكم تحبوا ولا تكرهوا. واللي يقول هكا راني والله كي نسبوا حلال وكي نسمعوا ما يكرهوا حلال، خاطر فما حاجة اسمها drapeau نتاع تونس فوق الناس الكل. يحشموا لرواحكم ما تحشموش خارجين وين. شكون قال لك اجي تفرج في الماتش؟ الاخر المحامي نتاع الافريقي تي حرام كيفاش وليت محامي انت؟ تشتر قلبك كحل زح كيفاش تدافع عن الناس؟ ما نشجعش حتى حد ومش باش يتفرج في الماتش. شكون قال لك تفرج فيه؟ وهف هاي ارفع عليا انت قضية، ترى ارفع عليا انا قضية. شكون قال لك تفرج فيه؟ جا عيل جد هزوك بالسيف عمل لك اغتصاب باش تتفرج في الماتش، ما تفرجش فيه انت بالله راح. كي تتفرج فيه انت الماتش تخسر l'Espérance يا خير تيبقى قل وجوه نحس الزبالة هذيا. بالاخر قال لك حتى متربنسي ما نشجع حد، لا شجعته والله لا شجعته على بكرة بكم الناس الكل. حبه من حبه وكلام من كلام، وراكم ما تجوش عباد، وراكم مش ما تجوش توانسه، فهمتني؟ خاطر بالحق وقت حاجة تمثل تونس حتى في الزربوط في البيس نشجعها، شجعها يا خويا وانت من داخل تغلي، ما يسالش. في نظر موظف تنقول والله والله يحب تونس، انت ما كرهتونا من بني اسرائيل وليتوا. شنو الزبالة هذه؟ شنو العباد المتخلفه هذه؟ شنو الحثاله هذه في العقلية؟ ليه وانا راي حر ومن حقي يقول ايش تحب، يبدا يقولوا في التواليت ما تقولوش في التلفزة، قولوا في قهوة ما تقولوش في تلفزه. والاخر فهمت يخرج لك شوبير يقول لك والله جمهور النادي الافريقي يشجع في التمارين الاهلي. ها هو الترام تاع الاهلي، ها باش تعدى، ها هو ماشي واحدة واحدة، ها هو ها هو كالعادة، ها هو ما داخل واحدة واحدة، ما عنده ما يوصل. ها هو ال live هذا قبل ال finale، وتو نتفرجوا في ال finale. حاسبينها الاهلي الاهلي الاهلي، ما تخراش الاهلي، ما تخسرش. شنو باش اقوى من ريال مدريد، اقوى من دينامو الكره الارضية؟ من غير بركة عقلية وكا عقلية زباله، عقلية فهمتني. واحد ركبوه السكر، الاهلي الاهلي الاهلي. يا خويا ما يهمنيش، المصريين دافعوا على جماعتهم من حقهم، زملكاويه اسماعيليه، ما تونسي، ينعلة الله على الملح مش تونسي. لا انا ما شجعش، يلا لا شجعت، ينعلة الله عليك نتشجع، ينعلة الله عليك نتفرج في الماتش. اللي ما يحبش يضربوا تونس ينعلة الله عليه الدنيا واخره، قايم وذايب. وتحية للملعب التونسي، اللي انا ولد ملعب التونسي وافتخر. بلا حرام كي تلعب في سبورت رابع راني ديما نشجع الملعب التونسي، وحد كي ربحت الملعب التونسي l'Espérance فرحت في الملعب التونسي، وفي نفس الوقت غادتني l'Espérance. تعرف علاش غادتني؟ خاطر داخله على بطوله افريقيا والناس كلها باش تذبح، فهمتني؟ خاطر البطولة راهي ماشية لبلاصتها، هاي برا عملهم تهز البطولات وشاركوا في دينامو الكوس الافريقية. يتم الدوري النادي الافريقي بلا ربحتها équipe Sport Travail. شنو الزبالة يا خويا؟ بالله كتكلم واحد تولي خايب عليه تو يسبوه، ولا ولي بيسبني باش نسب له العرش نتاع والدي، واللي باش يعمل commentaire خارج النقاط والله ما نكرهه في النهار اللي عمل فيه commentaire. حتى انا راني قبيح مع القبيح وراجل مع الراجل واحد، خاطر يلزمنا ندزوا مع جماعتنا. جماعتنا هذيك تمثلني انا تو، l'Espérance تمثلني انا كتونسي. هاي انا stadiste في الدم، والله stadiste في الدم ما تصوروش في بالكم. وهذيك نتاع finale و Coupe d'Afrique وكاس عالم ودنيا، راهو ضربوا تونس فوق كل شيء، فوق الستاد وفوق الدنيا، فوق l'Espérance، فوق ال club، فوق l'Étoile. واللي يحل فمه على ضربوا تونس وما يشجعش كل ما يمثل تونس، والله ما نخرى له على قدر مهما كانت التكاليف. هاو ترى l'Espérance داخل بقوه، هاو هاو يحشموا يا ناس، عيب عليكم عيب عليكم يا ودي. ما تحبهاش تغزل عليها من داخل، غير منها l'Espérance. اسكت، قل ما احتفظ بصوتي، نحتفظ بصوتي، فهمتي؟ خاطر الكرة مع مدورة، دز على كرة مدورة، تطلع لي ما نحبش تفرج، والاخر ما نحبش نقول، والاخر يقول فهمتي الاهلي باش تربح، تيش تربح سخت على مختي، بلا حرام لا تربح، لا تربح اصلا. وانا مع بعضنا، هاو الفيديو هذا قبل ال finale اللي عملته. شوفوا احشموا على رواحكم، شوفوا القنوات والصحف المصرية كيفاش يدزوا معاها على بكرة يابيها، رغم العدو اللدود للاهلي والزمالك، كلهم اليوتيوبرات تاع الزمالك كلهم فهمتي، كلهم في ظهر الاهلي. ما تحشموش، نعلة الله على ما يحشمش، نعلة الله على ما يقدرش، نعلة الله على ما يحبش drapeau تونس. هذيك تراجع عندي انا drapeau تونس، فهمتني؟ انا بلا حرام اليوم تربح l'Espérance ما مشايخ عود وشقيه انا عاملهم الكل. هاي شماتة في اللي يحبوك، ونخرج نعمل فيديو فهمتني. لكن نبارك اللي بينها تونس، هما مش تونس، هما فيهم قلب من اكحل من داخل، شماتة شماتة شماتة. يوزنوا عملوا كيما عملت l'Espérance، يا الغيرة الزحمة، يعملوا كيفهم وحاولوا تنورونا انتم ك club، ك l'Étoile، كصفاقس، كمستير، كستاد، كالكل. يا خويا وصلوا اللي عملته l'Espérance، برا ترشحوا كاس العالم يا سيدي، باش يلعب مع مانشستر ومع السخط الكل ومع امتي الله ومع ريال مدريد، والله اعلم شكون باش تجينا، باش تقعد قدام التلفزة كل كلب تتفرج فيها هكا فهمتني، وانت من الداخل تغزل شاعل فيك بركان عليه. حبش ربي راهو. راهي هذيك تمثل تونس. راهو هذيك اليوم انا المنتخب التونسي يلعب contre الاهلي، عندي انا في راسي، انا في مخي انا، وبرا اشكي بيا ترى، وخلي واحد يعمل تعليق زباله، والله ما نبزق. بيناتنا السوشيال ميديا، بيناتنا تصاور، بيناتنا فيديو. راني زبله مع الزبله في خاطر تونس. هذيك الترجي عندي انا تونس توا حاليا، هذيك تونس. drapeau باش يفخفخ في المنزه، فيها سامحوني في المنزه في رادس، يعني تونس. العالم كله باش يتفرج في l'Espérance اليوم، ونحن كتوانسه نقزموا في بعضنا وناكل في بعضنا. نعنة الله اللي ما يحشمش. هذا ما عندي ما اقول وقلبي معبي والله العظيم. جمعه كاملة ونتفرج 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 نتفرج ونعمل في comparaisons بين l'Espérance وبين القنوات التونسية وبين القنوات المصرية وبين اليوتيوبرات التونسية وبين. فما قلة قليله بارك الله فيهم، حتى هم نعرفهم الكلوبيستيه ودزوا شوية مع l'Espérance. عيب والله، عيب والله، عيب والله، عيب. راهي هذيك راهي تونس تلعب اليوم، يقفوا معاها، فهمتني؟ والله ما لا شماتة. وصلوا عملوا كيف وبعد شمتوا فيها. هاي السلام عليكم، راهو راسي وجعني.